هاي، معكم هبه. راح تشوفوا vlog تاعي تاع اليوم كيفاش فوته. اول حاجة كاني نوض نشرب هاد الدواء يعني la peau هذيك لا تكحال وكاع، يعني même دير لها écran solaire وكاع بصح تكحالك. قال لك بلي لازم تعالجيها داخليا، يعني كي بحثت عليها قال لك لازم تعالجيها داخليا، تشربي vitamine C وتشربي هذاك الدواء تاع الاكسدة وكاع. bon، انا خيرت هذيك la marque، ما علاباليش اذا مليحة ولا لا، راني عاد البداية فيها، اذا لقيتها مليحة نقول لكم عليها. وقال لك تانيك الشاي الاخضر مليح. من بعد دوشت، درت هذوك الاعشاب في شعري ودوشت وكاع. هنا عشية خرجت ناكل la crème، جا في خاطري. هنا كي رجعت للدار كانت باقية la mangue وهذه ال banane frigidaire وكاع، قلت بلا ما يزيدوا يضيعوا نروح نديرهم jus. وهنا كنت نتفرج في هذا المسلسل الجديد تاع الترك سموه لازلت في سن 17. بعدك شوفوا، انا عجبني صراحه، تفرجت الحلقة الاولى عجبني، مازال الحلقة الزوجة normalement يحطوها نهار الحد، يعني كل حد يحطوا حلقة جديده، تلقوا في موقع قرمزي ولا في هاي تيفي.